الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ما شاء الله. والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس. الله. أيوة الله ما شاء الله. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الله ما شاء الله ما شاء الله.